السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أسعد الله كل أوقاتكم أصدقائي ومتابعي قناتي قناة الساهر الرحال. لدينا اليوم إشارة أثرية مهمة جدا. هذه الإشارة تشبه المنقلة كما نشاهد أمامنا الآن في هذه الصورة. هذه الإشارة إخوتي الأحبة تربك كثير من الباحثين، وبالفعل أربكتهم، وكلهم بلا استثناء حللها على أنها إشارة منقلة وأنها تدل على مقبرة، وقالوا أنها أكثرهم قال أنها رومانية وغير هذا. طبعا هذا الكلام كله خاطئ من أساسه، فهذه الإشارة ليست إشارة منقلة، وسنعرف لاحقا في هذا الفيديو لماذا ليست إشارة منقلة. هذه الإشارة إخوتي الأحبة هي من الإشارات التكنيزية الغاية في الأهمية. هي إشارة فرعونية في أساسها، إشارة فرعونية دالة على كنوز مهمة وكبيرة. طبعا هذه الإشارة دائما كنزها من الكنوز المسحورة، بمعنى أنها محصنة بالسحر ولا يستطيع أحد الاقتراب منها إلا بعد أن يتعامل مع السحر الموجود ويتم الفك والتخلص منه. وهذا الأمر يحتاج إلى خبير في فك السحر والتخلص منه وتأمين الموقع بشكل جيد. نلاحظ إخوتي الأحبة في هذه الإشارة عناصر تختلف طبعا عن إشارة المنقلة، مثل السيال المحيط بهذه الإشارة والذي يحصرها كما تلاحظون. وهذا السيال طبعا هو أحد المميزات المهمة هنا، والذي يعمل على وضع فرق بين المنقلة وهذه الإشارة. طبعا إخوتي الأحبة هذه الإشارة نلاحظ بأن يوجد عدد جرون، مجموعة من الجرون تأخذ شكل منتظم، وهذه الجرون عددها 10، بحيث أن 9 منها تكون بشكل دائري، يعني دائرة تعمل على شكل دائرة تقريبا، ومحيطة بالجرن الوسط أو المساحة الموجودة في الوسط والتي يتوسطها جرن. تقريبا الجرون 10 متساوية في القطر تقريبا، يعني أقطارها متساوية. وهذه الجرون بصفة واحدة تقريبا، ونجد في أعلى الرسم أو أعلى الإشارة جرن منفرد، وهذا الجرن له سمة خاصة سنعرفها بعد قليل إن شاء الله تعالى. لاحظوا إخوتي الأحبة المفارقات في هذه الإشارة. لماذا الجرن المنفرد ليس داخل أو ليس من مجموعة الجرون اللي داخل السيال؟ يعني لماذا لم يكن السيال مثلا شمل الجرن الخارجي؟ طبعا السبب في ذلك أو الإجابة على هذا السؤال هي أن الجرن الخارجي لا علاقة له بالتكنيز مع الجرون الداخلية. فالجرون الداخلية 10 هي جرون دالة على الكنز الذي هو عبارة عن مجموعة من الأوعية أو الصناديق الموجودة في مغارة داخل تحت، وتقع هذه المغارة تحت هذه الصخرة الحاضنة نفسها. فالجرون 10 تعني 10 صناديق توجد في المغارة، وهذه الصناديق 10 مملوءة بالكنوز الثمينة. بينما الجرن المنفرد، ولك طبعا
تم إحاطة هذه الجرون العشرة بالسيال. الجرن المنفرد في الأعلى هو الجرن الذي يشير إلى اتجاه المدخل الخاص بالمغارة، سنعرف هذه بعد قليل. الكنز نفسه موجود تحت الإشارة، والمغارة نفسها موجودة تحت الإشارة، بمعنى المغارة موجودة تحت الصخرة الحاضنة، وفي نفس الوقت الكنز نفسه يقع مباشرة تحت الإشارة. بمعنى إذا قام الباحث بالحفر على الإشارة نفسها وبشكل عمودي تماما، سيسقط بعد مسافة عميقة قليلا، سيسقط على الكنز مباشرة في أسفل المغارة. نلاحظ هنا إخوتي الأحبة أن هذه الجرون بعضها عميق وواضح وظاهر جيدا ومنحوت بشكل جيد، وبعضها ليس كذلك، وهذا يدل على أن أعماق الصناديق مختلفة داخل المغارة، فبعضها ظاهر وبعضها عميق قليلا. الآن بالنسبة للاتجاه، وهو اتجاه مدخل المغارة، يرتبط به ويحدده الجرنين. طبعا الجرن اللي في الدائرة الحمراء هو الأساس، ثم يرتبط به أحد الجرون في وسط الدائرة، وهو الجرن الدائري اللي في الوسط، واللي في الدائرة الخضراء أقصد. لماذا هذين الجرنين؟ نحن نعرف أنه يجب أن يوجد لدينا إشارتين مترابطتين لرسم خط مستقيم باتجاه المدخل. هذين الجرنين إخوتي الأحبة هما الجرنان اللذان يحملان على زاويتهما أو من الأعلى كما نلاحظ هنا نقرتين خفيفتين. هاتين النقرتين يمكننا رسم خط مستقيم بينهما، واصل بينهما، ولتحديد الاتجاه الصحيح 100%. فلو اختلف الاتجاه لو 1 مليمتر عند الإشارة هذه، سيختلف على الأرض أكثر من 2 أو 3، وبالتالي قد تضيع أو يضيع مكان المكان الأساسي أو المدخل الأساسي. ولكن يجب هنا أنه يكون الاتجاه ثابت ودقيق 100%، بحيث لو رسمناه لمسافة أكثر من 200-300 متر سنجد نفس المكان دون اختلاف، يعني دون انحراف يمين أو يسار. النقرة اللي في الجرن رقم 10 اللي في الوسط، والنقرة اللي في الجرن في فوهة الجرن المنفرد الأعلى، هاتين النقرتين هما اللتان تحددان اتجاه المدخل بشكل صحيح 100%، وهو كما نشاهد بالضبط باتجاه السهم الأزرق. السهم الأزرق هنا إذا أخذنا امتداده ولطرف الصخرة سيدلنا على المدخل، يوصلنا إلى المدخل مباشرة في نهاية الصخرة. فالصخرة هنا نلاحظ أنه في الوسط هنا عند هذه الإشارة مرتفعة، بينما تنحدر باتجاه السهم، وهذا الانحدار يشير أو يوصل إلى المدخل الذي سيكون على الأغلب جانبي هنا بسبب هذا الانحدار. في حالة منفصلة قد تكون الصخرة هنا باتجاه السهم مرتفعة قليلا، أي أنها غير منحدرة، وهنا يرجح في هذه الحالة أن يكون المدخل سماوي، وكلا الاحتمالين وارد حسب طبيعة الأرض. نلاحظ هنا إخوتي الأحبة على هذه الصورة السيال هنا التنقيط باللون الأحمر يحدد المساحة التي حصرها السيال، والتي تحصر الإشارة نفسها الدالة على التكنيز، بينما الإشارة اللي دالة على الاتجاه خارج دائرة السيال. هذه المعلومات إخوتي الأحبة مرتبطة بهذه الإشارة في حالة أنها ليست منقلة، وفي حالة وجود سيال حاصر للإشارة.
أرجو أن أكون في نهاية هذا الفيديو قد قدمت ما فيه الفائدة والمنفعة. لا تنسوني من صادق دعائكم بظهر الغيب. تحياتي لكم مني أنا الساهر الرحال.